نور على نور، نور على نور، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله